بنك جولدمان ساكس بعت مسج مفاجأة لكل عملائه من المستثمرين. خليني اقول لكم هي ايه. المسج كانت مفاجأة، هي عبارة عن تشجيع ليهم ان هم يشتروا ذهب الفترة الجاية، بالذات مع توقع لأسعار الذهب هتوصل لمستوى قياسي السنة دي وهتعدي 3500 دولار للأونصة مستريح. والدليل على كلامهم ده انه صح ان احنا دلوقتي وقت تصوير الحلقة سعر الأونصة العالمية معدية 3500 دولار. البنك شرح الأسباب اللي خليته يعمل كده، وهي ان الطلب المستمر من البنوك المركزية العالمية وتوقعات الفيدرالي الامريكي بتخفيضات جديده في الفايده، وكمان الازمات العالميه اللي عماله تحصل، او بمعنى اصح الحرب الاقتصاديه. ومش بس كده، ده كمان توقعات بنك جولدمان ساكس بتتوافق مع توقعات بنك UBS اللي برضو كان بتقول ان الذهب هيعدي 3500 دولار برضو السنه دي، رغم ان الذهب عانى من خساره كبيره بعد فوز ترامب. بس الذهب عمل كومباك رهيب جدا، ومن اول 2025 ارتفع بنسبة 17.5%، وبكده الذهب في طريقه لأكبر مكسب سنوي في آخر 10 سنين تقريبا. ويا جماعة ده مش الكلام عشان أنا بتاع ذهب، ده كلام جولدمان ساكس وUBS. وبس كده، اكتبوا لنا في الكومنتس اشتريتوا ذهب ولا لا الفترة دي. كان معاكم دكتور ياسر الطويل، وده الجواهرجي. سلام.